مرحبا ويا هلا والله، اهلا فيكم بحلقه جديده. اليوم بدنا نحكي فيها عن الترامادول. للي اول مره يحضرني، انا اسمي سعد، وقبل هيك كنت مدمن على اكثر من نوع حبوب مخدرات، والحمد لله قدرت بطريقه معينه اني اتركها بعد محاوله سنه ونص تقريبا. هاي المحاولات كانت عن طريق ثيرابيست او دكاتره وكلها باءت بالفشل. الحمد لله قدرت اني ابطل والتزم بطريقه معينه، شرحتها في اكثر من فيديو اللي حابب يرجع يحضرهم. بس اليوم بدنا نحكي عن نوع من انواع المخدرات مهم كثير ومنتشر كثير، وفعليا هو من اخطر واسوأ وانا بسميه ارخص المخدرات المنتشره والحبوب، اللي هو الترامادول. الترامادول هو عباره عن بين كيلر، يعني مهدئ ومسكن الالام، بنوصف للناس اللي عندهم مشاكل زي السرطان وزي الم العظام او الوجع بتكون كثير قويه بعد العمليات بالذات. الترامادول هو فعليا زي اسم مادته العلميه، اسمها ترامادول. الترامادول اكتشفوه او اخترعوه الالمان باول الستينات، بس تم انتاجه باخر السبعينات كشركه ادويه، يعني انتجته باخر السبعينات ونزل على السوق باخر الثمانينات 89 تقريبا. هون صار عليه تجديد وصار بده وصفه. المسميات الثانيه للترامادول هو التامول الابيض، الفراوله او الترامادول الاحمر، تفاحه. خلينا نحكي عن الشعور. شو بيجيك شعور اول ما تاخذ الترامادول؟ الترامادول اول ما تاخذ الحبه منه او نص الحبه، طبعا في ناس بياخذوا نص او ربع او حبه في البدايه. طبعا لما تاخذ الدوز، اول دوز منه، بتحس بشعور استرخاء. هو زي ما حكينا بين كيلر، يعني اي مشكله عندك بتنساها، بتحس انه عندك طاقه بدك تعمل شغلات كثير، وشعور ايفوريا، سعاده ما بتعرف من وين جاي. هو فعليا زي سكر لك مشاكلك او خدر لك اياهم، نساك اي مشكله كانت موجوده عندك، وبالتالي حسيت عندك طاقه، لانه هو اصلا فعليا ما بيعطيك طاقه، هو بالعكس بخليك انك تنعس وبخليك انك تكون اضعف. ولكن مجرد ما انه الواحد يسكر على مشاكله وهمومه وينساهم، يخدر حاله بمعنى او باخر، بيقدر ينسى كثير شغلات، بيقدر يصير عنده قوه وطاقه اكبر. يصنف الترامادول من عائله الافيونات، طريقه عمله بتكون زي الكودايين او زي الهيروين، مسكنات الالام شديده هذيك، وهو برضه مسكن الام ولكن بدرجه اقل منهم شوي. المشكله الرئيسيه بالنسبه للترامادول انه الادمان بيكون عليه سريع وسهل، يعني لانه من هاي عائله الافيونات، مجرد ما اخذت اول جرعه، ثاني جرعه، ثالث جرعه، تقريبا ممكن من 3-4 جرعات تدمن عليه، تدمن على المود اللي بيعطيك اياه، وتدمن على الشعور والطاقه اللي بيعطيك اياها، اللي زي ما حكينا هي فعليا مش طاقه، هي مجرد انه سكر لك وسكت لك كل الالام اللي عندك والهموم. انواع الشباب اللي بتاخذه، في شباب بتاخذه طبعا لحتى تعلي المود، ممكن تدخنه مع الحشيش، بيكون يعني مفعوله تريبل، بيكون كثير جو عالي زي ما بسموه. في عندك الشباب اللي بتشتغل وعندها شغل طويل وساعات تاخر بالليل، بتاخذه عشان تضلها صاحيه، وبتاخذه عشان يعطيها طاقه، وزي ما حكينا مره ثالثه انه ما بيعطي طاقه ولكن هو مجرد وهم. في ناس تاخذه عشان تدرس، بتكون مش عارف تدرس، بتاخذه عشان تدرس. وفي ناس برضه بتاخذه عشان الجنس، لانه هو بيأخر القذف وبيطول فتره الانتصاب او فتره ممارسه الجنس والمتعه اللي فيه. طبعا كله هذا في البدايه. نيجي نحكي بعد ما الواحد يدمن عليه. مشكلته انه الواحد لما ياخذ منه، فلنفرض اخذت عيارك حبه 225 او اخذت نص حبه في البدايه، ممكن بعد اسبوعين يصير بدك حبه على السريع، بعد 3-4 اسابيع غيرهم تلاقي حالك دخلت في الحبتين، ممكن بعد 3 أو 4 اشهر توصل لمرحله شريط. انا بدي احكي عن تجربتي الشخصيه، انا بلشت بهذه الطريقه، وخلال 3-4 اشهر وصلت لدرجه مرحله اني اخذ 13 حبه ترامادول، 225 عيار كل حبه فيهم في اليوم. طبعا انا كنت هذيك المراحل انت ببطل اصلا، انت يجيك مود، عشان هيك تضلك تسال بدك زياده بدك زياده لحتى توصل للمود اللي كنت فيه بالاول. وطبعا كل ما يجيك المود ولو بدرجه بسيطه برجع بيروح، برجع بتزيد الدوز. فهاي هي اكبر مشاكله، وهذا هو السبب انه كل الناس تدمن عليه بكل سهوله. نيجي نحكي عن اضراره ونتائجه السلبيه. طبعا اضراره كثير كبيره، انا تقريبا بحكي عن اضرار ممكن ما اقدر اعدها بفيديو واحد، ولكن حكي عن الاشياء المهمه اللي فيه، وحكي عن الاشياء اللي انا شفتها وجربتها شخصيا مع حدا من الشباب اللي بعرفهم او جربوها وصارت معاهم. اول شيء بصير معك على الصعيد النفسي، بيجيك اكتئاب مش طبيعي. يعني اكتئاب الترامادول هذا اللي بياخذه بيعرف شو هو الاكتئاب. هذا اكتئاب الترامادول اكتئاب ثاني، اكتئاب غير، قلق طبعا وقرف، تقلبات في المزاج، عصبيه زايده بشكل مش طبيعي. لما تكون انت اوف من المود تبعه بيجيك عصبيه وتنشن، صداع شديد وجفاف. على الصعيد الجسدي لما توقفه او حتى لما يخف مفعوله ببلش عندك مشاكل في الاكل، ما بتقدر تاكل، ما بتقدر تنام كويس. يعني نومك اذا كان 2-3 ساعات في اليوم بيكون كثير منيح، اذا انت طبعا بعدت عن هذا الدواء.
في فتره الادمان بصير معك اسهال ومعدتك بضلها قالبه ودائما بتراجع ومش قادر تتقبل الاكل، هذا على الصعيد الجسدي. اول ما تتركه بصير معك مشاكل زي هيك، او في الفتره اللي بتكون انت اوف فيها من الدواء. على الصعيد الحياه بشكل عام بيسوي لك مشاكل جنسيه، بيسوي لك مصاريف زياده، بصفي انت مش عارف شو بتعمل. اذا عندك بزنس على الاغلب راح تخسره بعد فتره. اذا عندك قرارات عم تتخذها، كل قرارات عم تتخذها غلط، بتضر اهلك، حتضر زوجتك اذا متزوج، او اولادك اذا عندك اولاد. كل حدا حواليك راح يتاثر بعد فتره الادمان اللي حتوصل فيها، لانه مصاريك راح تروح وجهدك راح يروح ونومك راح يقل وكل تركيزك قراراتك راح تكون غلط بسبب هذا الدواء. طبعا هذا الدواء منتشر في اكثر من بلد، بس من اكثر البلدان منتشر فيها مصر وليبيا، بعدها ممكن بلاد الشام، وبالاخر دول الخليج. طبعا نحكي عن اهم شيء اللي هو كيف بدك تترك. معظم الناس اللي تدخل في ترامادول تعرف انه هي بعد مرحله معينه مش قادره وبدها تترك ولكن ما بتقدر. فانا في هذا الفيديو حاب احكي لكم انه تقدر انك انت تترك ترامادول، ولكن في خطوات معينه لازم تمشي عليها لحتى تسهل امورك. معظم الناس ما بتقدر تترك ترامادول لانه الطريقه اللي بتركوا فيها غلط. هي هاي المشكله الكبيره بالنسبه للترامادول. انا بالنسبه لي كنت مدمن على اكثر من نوع حبوب، والترامادول ما كان اصعب واحد تركته، بالعكس كان من اسهل الاشياء اللي تركتها، لكني قرات عنه كويس وفهمت كيف بيشتغل ومشيت على خطوات راح احكي لك عنها هسه. اذا تطبقها بالضبط ان شاء الله راح تقدر تطلع منه. اول شيء بدك تنزل بالدوز، يعني اذا تاخذ 10 حبات 5 حبات 3 حبات هذا الحكي كله ما بزبط، لازم تنزل بالدوز شوي شوي لحتى توصل لنص حبه في اليوم. هذا الحكي ممكن يمر عليك شهر او شهرين او 3 اشهر حسب انت دوزك. معني نزل، حاول تنزل تقريبا نص حبه لحبه في الاسبوع. اذا انت مثلا عم تاخذ 10 خلي الاسبوع اللي بعده تاخذ 9، الاسبوع اللي بعده تاخذ 8، او اذا مش قادر 10 9 ونص حسب الطريقه اللي انت بترتاح فيها. لما توصل على اخر اسبوع بتاخذ نص حبه بعد 3 أو 4 اشهر حسب انت شو كان دوزك الاول اللي بدأت فيه. انت هون اذا بتاخذ اي دواء ثاني معه صراحه بقدر اقول لك تقدر تتركه وتضلك على الدواء الثاني. بمعنى لو يعني معظم الشباب اللي بتتعاطى بالعاده بتتعاطى ترامادول مثلا مع لاريكا، او ترامادول مثلا مع زانكس، او يعني في اكثر من دواء. اذا انت عم تاخذ اوريدي دواء ثاني تقدر انت هاي النص حبه تتركها وتظلك اعتمادك على الدواء، لانه الترامادول هو من اصعب المواد اللي تسحبها من جسمك، ولكن بعد فتره قصيره بتحس الامور صارت تمام. عشان هاي الفتره اللي تنسحب فيها هاي الماده من جسمك تكون صعبه كثير. فاذا انت عم تاخذ دواء ثاني تقدر بكل سهوله بقول لك اترك نص الترامادول وعادي خلاص خليك على الدواء اللي انت تاخذه الثاني، وبعديها راح نسحب الدواء الثاني على الطريقه اللي انا حكيت فيها باكثر من فيديو. حرجع احط الرابط هون تقدر تمشي فيها وتشوف خطوه بخطوه كيف انا بطلت وتركت الحبوب. وهي الطريقه راح تمشي مع الدواء الثاني اللي بتاخذه سواء كان زانكس سواء كان لاريكا او اي مهدئ اعصاب اخر. اما اذا ما كنت تاخذ شيء غير وصلت لنص حبه ترامادول بالاخر او حبه ترامادول وبدك تبطل، بقدر احكي لك انه دغري بتقدر تستخدم طريقتي. تقدر تضلك مثبت على نص الحبه هاي لمده شهر شهرين 3 حسب الوقت اللي تحس فيه حالك خلص مش قادر تاخذ، جسمك بلش يرفض. هذا الحكي بيتم بالطريقه اللي انا حكيت فيها. ارجع شوف الفيديو تبعي بالتفصيل، عملت اكثر من فيديو 3 فيديوهات تفصيل، وعملت فيديو مختصر لو حابب تشوف الطريقه باختصار. امشي على هاي الطريقه واحده واحده وراح تشوف كيف انه الموضوع جد زي السحر. اذا وصلت لحبه ترامادول او نص حبه ترامادول ومشيت على الطريقه اللي بحكي لك عنها بالفيديو زي السحر راح تقدر تتركه، لانه جسمك خلص ما راح يقدر يحتاجه. لانه الطريقه اللي انا استخدمتها واللي وصلت لها بالاخر بعد تعب سنه وشوي وانا بحاول باكثر من طريقه وبسال وبستشير اكثر من دكتور واكثر من شخص جرب، قدرت اوصل لطريقه عن جد عمليه وراح تساعدك. فجربها وشوف. اخر شيء بدي احكي لك اياه انه الامل كبير وانت بتقدر تبلش تنزل دوزك وتجرب الطريقه اللي حكيت عنها وشوف كيف الموضوع زي السحر راح يصير. الفكره بالطريقه تبعتي بالنسبه لموضوع الترامادول انه الترامادول لما تيجي تتركه بمر عليك اسبوع ل10 ايام انسحابات قويه، انسحابات جسديه بتكون يعني صداع، بتقدرش تاكل، بتقدرش تنام، ضلك تراجع، اسهال. كل هاي الامور بعرفها وجربتها لاني حاولت قبل هيك. انا تركت الترامادول مرتين فانا فاهم شو مريت فيه، وانا قادر احكي لك انه طريقتي راح تخفف لك موضوع الانسحابات هذا. لانه راح تبلش انت رياضه بالاول، لما تشوف التفاصيل راح تبلش رياضه بالاول لغايه ما تحس جسمك برفض، بعدين راح تترك لحالك. فوقتها ما راح يصير الموضوع الجسدي غير يوم او يومين. وبالنسبه للمرحله الثانيه المرحله النفسيه راح تقدر انك انت تطلع منها بكل سهوله. والموضوع النفسي اللي راح تمر فيه الاكتئاب والقلق والعصبيه راح يكون كثير خفيف، لانه بالطريقه اللي انا عملتها شرحت فيها شو تعمل لحتى تهرب من هذا الشعور، وعملت فيديو كامل عن الانسحابات ومشاعر الانسحاب اللي بتصير. فانا حاسس فيك، بس انت صدقني اذا عندك النيه وشفت هذا الفيديو وشفت فيديو الطريقه اللي انا جربتها وبلشت في الموضوع، شهر شهرين 3 اشهر زمان ان شاء الله راح تكون انت وصلت على الطريق الصح
وراح تكون خلصت من هذا الموضوع. ورقم الواتساب موجود في صندوق الوصف، لو احتجت تستشيرني اي شيء او تحكي معي في الموضوع انا جاهز باي وقت. بشوفك على خير بفيديو جديد، لا تنسى تعمل سبسكرايب. الفيديو الجاي راح يكون عن الاكتئاب والقلق، راح اشرح عنهم بالتفصيل، راح اشرح الشعور بالضبط تبع الاكتئاب والقلق تبع المخدرات، لحتى تعرف انك انت مش لحالك، وراح تعرف انه كلنا مرينا بهذا الموضوع وبالاخر بطلنا ووصلنا، وانت كمان راح توصل. عليك بس انك تبلش وما توقف. بشوفك على خير.